وصلنا طبعا اشجار العرموط مثل ما تشوفون، عندهم عرموط رائج، عرموط بعده، وهذا التفاح عندهم شتوي صيفي، عندهم هذا الخوخ، خوخ طازج، وهذا التفاح. هاي التفاح للمتابعين، هاي التفاح راح اقطعها للمتابعين. طبعا التفاح طعمه ها. ها جونم، هذا عرموط شتوي. هذا الو خوب. هاي المتابعيني، هاي المتابعين، هاي المتابعين الكرز. مصطفى هذا الو البالو، الو بالو، بالعربي يسمونه كرز. البالو ميلاسه كم بلوتين البالو. ذاك انجردو جوز انجردو قردو جوز، جوز. هذا الجوز ما شاء الله. نعم هاي غابات الجوز، ان جوز جوز كرز شيب يعني تفاح كو جوز. طبعا مكان يعني صدق مكان من الاحلام، فعلا جنة، فوق جنة، فوق يعني بعدين ان شاء الله فوق هم جنة، بالا يجيب عافية. جنة يا وطننا. طبعا هاي صدق جنة هنا. يا مصطفى يا رتفونارمي عرموط هذا. طبعا بالبستان هون ضيفنا اليوم. قلابي هذا عرموط، احنا بالعربي عرموط اسمه، بالفارسي اسمه ايش؟ قلابي قلابي. قلابي تفاح بعد سيب تفاح الو الو بس الو بيبينا موجود. ها الو اوه بس الكبير الو. هذا الجوج الاسود، مو جوجة اسود، في جوجة اسود. لا جوج اسود، اسود بالعربي. جوجة اسود يا الو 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 اه الو كو. راح وقعنا من الشجره ونشوف شو. ها اوكي اوكي. هذه يا سرقة بخور اسمها ذي. خوب خوب. هذا شوفه. هذا سرقة الو شنو الو مالك شيء يا اصلا. الو خبول، بس الو رايج وقع لنا كرم. طبعا الفواكه هنا منواحه. خلينا نغسل. نعم هنا الان باقي 3 شهر يعني. ليش هنغسل اياها. هذا يقول هذا التفاح بعد 3 شهر. لا شهر واحد. هذا التفاح بعد 1 شهر. هذا شوفوا هذا هنا بالسنة. بعد 1 شهر وينقطف. هذا التفاح هسه مستوى حاليا. نعم. بعدين نسيب مال شباب. هاي تازة. هاي تفاح تازة. جونم هذا اسمه ايش؟ إن شليل. شليل. يا إن شليل مصطفى. هذا يسمونه شليل. مصطفى. شليل نفسه هلو شي مش هلو. نفس الخوخ. ها نفس الخوخ. يعني الخوخ يسحوا له حلو. هذا ابن عم الخوخ. شوفوا ما شاء الله تبارك الله. الله يخوض ما ينمل من عنده هذا. شوفوا اليوم مصطفى راح ينتقم من عنده. والله اليوم مصطفى راح يطلع مال شهر ونص هنا بيران. ارداك الفواكههم كلها اليوم.